السلام عليكم. في هاد لا فيديو نشوفو VS كود كيما شفنا في لا فيديو تاع المقدمه. اللي مازال ما شافهاش يروح يشوفها، راهي في لا ديسكريبسيون لتحت. قلنا كيما شفنا تكست اديتور مهم باسكو رايحين ندوزو وقتنا كاع فيه، وفي هاد لا فيديو رايحين نشوفو كيفاش نانستاليوه والسيتينغز الى اخره، وناخدو نظره عامه عليه، و بليس نشوفو لي زيكستونسيون اللي حكينا عليهم. نبداو بالانستالاسيون تاع VS كود. نحوسو على VS كود، اللين الاول اللي يخرج نكليكيو عليه. سيليكسيونيو لوبريتينغ سيستم. انا عندي ويندوز راهو ديتيكتاه وحده، دونك نكليكيو على داونلود. كي يكمل الداونلود نحلو الانستالر اللي طلعناه، ناكسبتيو لا ليسونس ونخيرو وين نانستاليوه. دركا نخيرو لي زوبسيون، كوشيو كاع هكا باش نقدروا نحلو دي فيشيي ولا دي دوسيي ديريكت من اكسبلورر VS كود. ومن بعد نكليكيو انستالي. كي يكمل نلونسيو VS كود. كي تفتح تجينا ويلكم بيج فيها كالكو راكورسي، نغلقوها. دركا نشوفو واش عندنا في السايد بار. في السايد بار نلقاو الاكسبلورر الحاجه الاولى باش نشوفو فيه لي فيشي ولي دوسي اللي رانا فاتحينهم. نقدروا نكرييو دي دوسي ولا دي فيشي ومن بعد نشوفوها. عندنا السيرش باش كي يكون عندنا بروجي كبير نحوسو على كاش حاجه فيه. عندنا السورس كنترول، دونك VS كود انتيغري فيه الجيت. هذا لازم له تيطو وحده ابري نشوفوه. عندنا اوسي ديبوغينغ باش كي يكون بروبليم في البروغرام نعرفو منين. وعندنا الاكستنشنز، هنا كاين معمره لي زيكستونسيون باش يسهلونا الخدمه. دوك شويه هكا نشوفو اللي نخدمو بهم واللي نحتاجوه. منا نقدروا ناكسيديو لي بارامتر ديريكت. وحاجه مليحه في VS كود سي كو فيه تيرمينال انتيغري، نسيبوه فيو ومن بعد تيرمينال ولا شورت كات كنترول يو اكسون غراف. اوكي، دركا باش تقدروا تتبعوا معايا نوريلكم السيتينغز اللي راني مستعملهم في VS كود تاعي. دونك نروحوا سيتينغز، نحوسوا على فونت. فونت بار ديفو تجي 14، انا راح نديرها 26 ابيبري ولا 24. اوكي طري بيان. ومن بعد وورد راب نديروها اون. وشنو وورد راب هذه؟ معناها كي تكمل لا لين يعاود يصوتي. دوك نديرو اكزامبل. دركا باغ اكزامبل نكتبو عبد فايس هكذا تك تك تك، راك تشوف يعاود يصوتي. كون نديروها اوف يكمل ديريكت. دونك باش تقدروا تشوفوا، باش ما نعاودش نروح حتى لا دروات اكسيتيرا، نديرها وورد راب اون هكذا باش يبان لكم كلش. دونك كي نكتب يخلص لا لين تعاود تصوتي هنايا وداكور. طاب نحوسو على طاب راهي بار ديفو 4، نديروها 2 باسكو راني كبرت الفونت دونك باش ما تجيش كبيره بزاف. هذه هي دونك بور سيتينغز. دركا نشوفو لي زيكستونسيون اللي نريكومونديهم لكم. ليكستونسيون الاولى هي بيوتيفاي. هاد ليكستونسيون تسقم الكود تاعك باش يولي شباب، باش تولي تقدر تخدم به يولي شباب مليح. يسوفي برك نكليكيو على انستال وحنا فريناها. على كل حال لي زيكستونسيون كاع حوس، وكي تلقاه كليكي على انستال. كاينين اللي يقول لك لازم تعاود ترديماري VS كود، كاينين اللي ما لازمش. ليكستونسيون التاليه هي اللايف سيرفر، اللي هو السيرفر اللي يخلينا نشوفوا الريزولطات تاعنا اون ريال تايم ولا اون ديريكت. غير نبدلو كاش حاجه ولا نسوفغارديو يوري لنا الريزولطات تاعنا. دونك اكزامبل عندنا فيشي HTML، نروحو نكليكيو جو لايف ومن بعد وحده يفتح اون باج فيها البريفيو تاع ال HTML تاعنا. كي باغ اكزامبل نبدلو هالو توتس ولا نزيدو باراغراف ونسوفغارديو ديريكت، راكم كيما راكم تشوفوا هكذا ابديتينا لاباج ديريكت بلا ما نضلو نعاودو نديرو ريفرش. ليكستونسيون الاخرى اللي مليحه هي براكت بير كولورايزر. هذه فاش مليحه سيكو ساعات في الفيشي جافا سكريبت يكون كبير بزاف وتولي خلوطه بالبراكتس. دونك هذا واش يدير؟ هذا كل ماتشينغ بيرز يعطي لهم كولر هكذا باش ما تلفناش
ونقدروا نصيبوا روحنا في الكود. دونك فوالا في لا فيديو الجايه ان شاء الله رانا رايحين نبداو لاش تي ام ال. دونك باش ما تراطيو والو ما تنساوش سبسكرايب لايك وكومونتيو لنا واش راكم حابين تشوفوا. يعطيكم الصحه، الفيديو الجاي ان شاء الله.